واش راكم يما؟ كي راكم الزينات؟ واش راكم يا طيبات؟ ان شاء الله يا ربي ديما بخير وناشطين وماشطين ومهنيين ومغنيين، وربي يفرج عليكم من واسع ان شاء الله يا رب العالمين. وش عندنا في القناة؟ وشنو هو يما؟ نوضي تجي بنتي، نوضي تجي بنتي، نوضي تجي خيتي، ونوضي تجي حبيبتي. رب الخير لا ياتينا الا بالخير، وتبات نار يما تصبح رماد ولا عله خير. وما ينغلق باب، واش نقولوا؟ ما يغلق باب حتى يفتح ألف باب، ولا سوف يعطيك ربك فترضى. المهم اليوم يا البنات وخياتي، اليوم نروحوا الهمله، اليوم الهمله حبة قلبي. وين ام سامي؟ وين رايحين يا ام سامي؟ اليوم رايحين المهرجان الربيع البليدي، الساحة الحرية. وين؟ في البليدة، البليدة الوريدة حنوني، البليدة حنوني. المهم حبة قلبي، اليوم هذا المهرجان السنوي اللي يزين مدينة البليدة كل عام مثل هذا الشهر من افريل حتى الماي. حبة قلبي افريل ماي، هذا الزمن هذا. المهم وهذا ماشي من اليوم حبة قلبي، هذا تقليد يعني عبر سنوات تاريخي، تقليد تاريخي. كانوا يزينوا الكرارس، يزينوا الكاليش، اللي يعرف الكاليش يعني تاع العواد، سيارة العواد اللي هي الكاليش، يزينوها بالازهار من وقت العثمانيين حبة قلبي. المهم البليده الوريده مشهورة بهذا المهرجان البليدي اللي يديروا فيه جميع انواع الشتى من الازهار. البها حبة قلبي، محمود، القاضيفه، الحبق، حبق 7 سنين، حبق تقيق، سيسان، شجرة الياسمين، الورود، شجرة الورود بكل انواعها، القارص حبة قلبي، الفيجله. المهم حتى الاشجار تاع الزينة داخل البيوت واشجار الحدائق خارج البيوت، يعني روعه يا للروعه. البليده هذا الوقت يا للروعه، خاصة في هذا المكان اللي هو ساحة الحرية بالبليده. المهم وقبل ما نكملوا الفيديو حبة قلبي وتشوفوا وش مع من رحت وش دارت لي cadeau، المهم نكملوا الفيديو تاعنا. هذه شوفوا باب السبت، هذه البلاصة اصلا من باب السبت، هذا الحي كامل باب السبت، يعني بديت لكم الغاشي حبة قلبي. وهذا التاريخ حبة قلبي، هذا المهرجان ماشي من اليوم، هذا المهرجان راهو يعني تاريخي من وقت العثمانيين، يعني من سيدي الكبير، من وقت سيدي الكبير، من اللي داروا هذا المهرجانات. والبليده معروفة بالورود، مدينة الورود حبة قلبي. لهذا قلت لكم ذاك النهار في كل بيت بليدي، في كل بيت بليدي تلقاي عريش تاع العنب، تلقاي شجرة الليمون، وتلقاي les roses، وتلقاي شجرة الياسمين. هذا التقليد حبة قلبي من الاول، يعني التاريخ. المهم شوفوا ذاك الازهار قلت لكم، وتلقاو الازهار في هذا المهرجان من كل الانواع، غير باباك ويماك اللي ما تصيبيه. شوفوا الا من شجرة الياسمين، من شجرة القارص، من كل انواعها. يعني واش نقول لكم، الاشجار اللي تلقاي حتى نباتات الزينة اللي نديروها في البيوت اللي ما تخافيش عليها وتبقى، وكاين النباتات اللي تجي في الحدائق ولا تجي على برا اللي تحمل الشمس كما قلت لكم. وهذا موضوع اخر ان شاء الله راهو جاي فيديوهات ونقول لكم عليه. المهم شوفوا لي ذاك النعناع، النعناع يا البنات وخياتي واش نقول لكم، هو الحبق، الحبق والريحان. المهم نكملوا الفيديو، مازال الفيديو طويل ان شاء الله نكملوا مع تالي حبة قلبي. هنايا بما انه درنا المهرجان البليدي للورود وللزهور، نديروا الطبيخه البليديه. الطبيخه البليديه درنا هنايا الطبيخه البليديه، زدت لها بالك البصله كل واحد، لكن انا البصله نزيدو باش نكسر ذوق بالنسبة لاولادي وعائلتي، ما نبغوش ذوق الثوم غالب، دائما نكسر ذاك الثوم اللاذع ببصله صغيرة. اذا درت لنا الدرسه في المهراز الجزائري اللي هو الدرسه قرنحار وفلافل والثوم، سنين تاع الثوم. ندير هنايا الفول، دائما كي نديروا الفول راح نديروه جواز حتى نوجدوا الدرسه ونوجدوه باش نوسو الفول باش ما يخسرش، باش ما يكحلش. نضيفوا البصله غير صغيرة كما شفتوا، مقطعه صغير صغير ديدي، ونضيفوا الحشاوش اللي هما القزبر والمعدنوس، لكن المعدنوس غالب على القزبر باش الذوق او الريحة ما تتبدلش. نضيفوا هنايا 3 حبات طوماطيش صغار هكذا مسكرفجين، ونضيفوا التوابل اللي هما ملح عكري، فلفل اسود، وشوية تاع الكمون، وشوية تاع راس الحانوت. هذو هما اللي نديرهم انايا، والتوابل على حسب الذوق، كل واحد كان يدير لها غير الفلفل الاسود والملح وشوية قرفه، لكن انا من ذوق القرفه ما نحبوش بزاف، يضرني للامانه، يضرني. هنا نضيفوا القرنون تاعنا بعد ما نقيناه وغسلناه بالقارص، نضيفوا الجلبانه او البيزين تاعنا. الجلبانه دائما نقول لكم كي تكون congelée من ال congélateur للقدرة، ما تخليهاش على برا. نضيفوا هنايا نمرقوا حبيبه قلبي، ما نمرقوش بزاف ونخلوها طيب. نجو هنايا للخبز تاعنا، خبز القمح، خبز القمح البليدي. نقولوا اليوم عندنا روتين بليدي، يعني واش نقول لكم. المهم ان الخبز نتاعنا درنا له خبز وسميد، قمح، خبز القمح الكامل مع السميد، درت نص نص حبيبه قلبي. كما كنت تعرفوا بزاف يقولوا ام سمير انا نقصوا، انا من الناس اللي بنت وخياتي يعني نقص من الفارينه الا كي نخرج ولا نهار اللي ما نطيبش ولا ما نكون مريضه، بالتالي يجيبوا ولادي الخبز. لكن انا من الناس لنا لا نحبوا، حتى ولادي يحبوا خبز القمح الكامل. نغطيوهم هكذا، درناهم des boules، نغطيوهم يا اختي واحد 10 5 دقائق. نجو هنايا هذوك les boules بداو شوية هكذا يطيحوا لنا هكذا، نبداو يا اختي نخبزوا فيهم. ولا واش قال يا البنات؟ ها قولوا لي راكم تبعوا ولا لا؟ تبعي تبعي يا ما تبعي هكذا بنتي، وديري ال j'aime ذاك معاك، باك تنسي ال j'aime، ولا نسيتيها ولي ديري j'aime وكملي. المهم واللي ماشي مشتركة تشترك حبيبه قلبي، واللي وتدخل وتقول لحباباتها بلي كاينه ام سامي وكاينه ميمتنا وكاينه، واهلا وسهلا بكم ونورتوني حبيبه قلبي. هنا بعد ما خبزتهم نغطيهم ونخليهم يخمروا. في هذه الاونة نشعل ال four على اعلى درجه، يسخن ال four تاعي مليح مليح. من بعد نشعل الشوايه على اعلى درجه ونحط الخبز تاوعي بعد ما نرشهم في الماء في الوسط. دائما لازم يكون ال four سخون باش يطيب لك الخبز ما شاء الله. المهم قلت لكم يا البنات وخياتي هذا المهرجان، قلت لكم ثقافة البساتين وثقافة الغريسه وثقافة الورود ويقول لك ناس بكري احنا يقولوا اللي قلبو زين يبغي الزهور، يبغي الورود ويبغي النباتات، اللي قلبو زينة يقولوا، والله اعلم حبه قلبي. المهم هذا قلت لكم هذا المهرجان ماهوش من نهار اليوم ولا من البارح ولا، راهو من قديم، راهو تقاليد بليدي بحت كما احنا نقولوا، ومن الجيل للجيل توارثناه. في فصل الربيع خاصة في افريل ولا ماي تتحول هذيك ساحة الحرية لبساتين من الزهور، يعني بحيرات وبساتين من الزهور، الزهور العادية اللي متواجدة في البيوت البليدية، زائد زهور استواء، ورود ولا زهور ولا نباتات استوائية نادرة تلقاوها فما حبيبة قلبي، حتى تلقاو حتى الأكلات، حتى تقطير الياسمين، تقطير الماء الزهر، يعني كل شيء تلقاوه فما حبيبة قلبي، مما يدل على التراث البليدي الغني الغني حبيبة قلبي. المهم طابت الطبيخة نتاعنا جات ما شاء الله، وطاب الخبز نتاعنا، خبز القمح، شوفوا كيف جا حميمر، جا يغير حبيبة قلبي. وان شاء الله حبيبة قلبي الوصفات الجاية تكون صحية، تكون هكذا بزاف تلبية. بزاف بناتي وخياتي قالوا لي ام سامي ديري لنا وصفات صحية هكذا باش نتبعوها، ان شاء الله يا رب العالمين. شوفوا ما شاء الله جا يعني يغير هكذا حبة قلبي مع التبيخة البليدية أو التبيخة الجزائرية اللي تستاهل هذا الخبز للتغماس حبة قلبي. كل ما نديرو أكلة تقليدية جزائرية لازم يتبعها خبز الدار ولا خبز المطلوع ولا هكذا، يدل على غنى الجزائر، بلي الجزائر غنية بتقاليدها وغنية بمخبوزاتها وغنية بوصفاتها. نولو حبة قلبي للمهرجان تاعنا. شوفوا يعني اليوم صورت لكم البليده الوريده، شوفوا باب خويخه، باب السبت، باب القصبة، باب القصاب، يعني بزاف الابواب هنا تدخلوا منها. ما قدرتش نصور حبة قلبي، وتعرفوا الغاشي وتعرفوا العباد هذا ما قدرتش نصور مليح. اذا نشوفوا له حتى كما حنا نقولوا الزريعه حبيبه قلبي، الغرس تقدري تغرسي. شوفوا، يبيعوا لك حاجة كبيرة pot كبير، يبيعوا لك حاجة صغيرة pot صغير. تحبي الزريعه، تحبي النقلة كما احنا نقولوا. شوفوا، يعني النبات القذيفه من كل نوع. كاين واحد النبات فقط ما صدتوش، اللي هو نبات الزلاميت. شكون اللي يعرفوا؟ كان بكري في الحوايج تاع موزايا، الحوايج تاع البليده، غير هو يعني نابت على برا في الحوايج، اللي هو نبات الزلاميت، او يجي الاخر تاعو تقريب موف ولا rose foncé. مع الصباح يتفتح ومع العشية يعاودوا يتكمشوا، لكن مانيش نشوفوا هذاك النبات بزاف. كاين ثاني نبات نتاع، يا ربي، هذاك تاع الليل، مسك الليل، تاع مسك الليل، يطلق واحد الريحة في الليل، يفتح ويطلق واحد الريحه، يجي هكا طويل وصفر، يغير. هذه النباتات مانيش نشوفهم بزاف. المهم هنا في هذا الربيع البليدي تلقاي كامل. شوفوا les roses، انا يغيرني يا اختي، يقتلني ويغيرني غير les roses. شوفوا les roses، شوفوا les roses، ما شاء الله، يعني les roses رائع. خداوج، الخداوج من كل نوع حبيت قلبي، الخداوج البيضاء، ال rose، الحمراء، الصفراء. هما سالوني على محمود، محمود الموف، محمود الخضر. شوفوا محمود، ها وين الموف هذاك، وكاين الاخضر، كان يديروا. شوفوا الورود من يعني الورد تاعو من كل نوع، خاصة للناس اللي عندهم les cours، الناس اللي عندهم لي شوفوا les roses، ما شاء الله، يعني كما واش نقول لكم، روائع، روائع نباتيه ولا اروع، ولا اروع. حتى تشوفوا هذه اللي يحطوا فيها هكذا في المراحات. شوفي، تحطي هذا، كما احنا نقولوا هذا، المهم تحطي فيه les pots الحجر اللي تحطي فيه les pots من كل نوع، من كل نوع، الصغير، الكبير. يعني اللي يحب يشري غير يروح، راهم مازالوا حاطين حبيبه قلبي. عقبنا واحد النهار يغير، والله يغير حبيبه قلبي، غير مع الزهور، غير مع الزهور حبيبه قلبي. شوفوا هذاك الزنبق، هذاك الابيض. انا في les couleurs تاع الازهار نبغي ننوع، نبغي ندير. شوفوا القرنفل من كل نوع، القرنفل ال jaune، ال rouge، ال blanc. يعني واش نقول لكم، شوف شوف، يعني اللي تشوفيها تقولي هذه نديها، اللي تشوفيها تقولي هذه نشريها. المهم روعه، روعه حبيبه قلبي. هذا الشجر بزاف هذو يجوا عند البيبان، عند البيبان تاع l'appartement ولا عند البيبان ولا، المهم تحطيه فما. شوف، شوفي les roses، شوفي هذوك. شوفي، انا حاولت نصور لكم يعني هكذا les couleurs اللي نحو لكم على خاطركم. الانسان من ذاك يحب ينحي على خاطره وكيشوف هذه المناظر الجميلة ونقولوا غير سبحان الخلاق، سبحان الله. واحد هذاك النهار قالت لي ما نقولوا سبحان الخلاق. كتبي، كتبي في جوجل وقولي واش معناتها سبحان الخلاق، تصيبي حبيبتي. انسان ماشي غير يهدر وخلاص، يشوف ويهدر هكذا. انا ما نقدرش نكتب لك يعني الما معنى. انا شوفوا لي، ما شاء الله، يعني شوفوا هذاك الورد من هيها يدير هكذا الورد كي شغل كيسان، ما شاء الله، روعه، روعه، روعه. هذو البيبان، باب خويخه، باب القبور، باب القصبه، باب السبت، يعني البيبان واحد الربعه ولا خمسه، ما قدرتش نصورهم. وكاين واحد ال cœur في الوسط دايرينه يصوروا فيه الناس، لكن ما قدرتش نصور حبيبه قلبي، لانه تعرفوا الغاشي، الغاشي، الغاشي بزاف. كامل الناس جايين من كامل الولايات الوطن، جايين هكذا باش يشوفوا. شوفوا هذيك الكاكتيس ولا هذيك الشوكة دير واحد الورد كي les roses. شوفوا، شوفوا شحال شابه، ما شاء الله، روعه، روعه حبيبه قلبي. شوف هذا تاع البيجاما، كانوا بكري يقولوا تاع البيجاما. كان ثاني السرخاس كاين. شوفوا هذه الشجرة هذه ثاني الشابه، يديروها عند البيبان، فهمتوني؟ الشابه. شوفوا الخداوج، خديوجه. وها راه وين محمود، شفتوا محمود؟ واحد les pots يغيروا، ها شوفوا les pots هكا معمرين، وكاين les pots من 20 mille. كاين هذه باب القصب، باب القصب، يعني ما شاء الله. والحمام، واش نقول لكم على الحمام مع الجامع؟ واش نقول لكم؟ سبحان الله، سبحان الله في ملكه كما حنا نقولوا. شوفوا لي هذه الكمساره بهذه، هذه هي البنت خياتي، بعد تولي ورده. تولي ورده في دي la couleur grenadine ولا موف ولا، يعني ما شاء الله. هذول الناس اللي عندهم يديروا الشوك، هذول اللي النباتات تاع الشوك تاع الكرمساره، هذو يحطوهم برا، ما يحطوهمش لداخل bien sûr، اللي عندها ذراري واللي عندها. هنا شوفوا لي الورود ما شاء، يعني تصوري هاي وين القاذفه، القاذفه من كل نوع حبيبه قلبي، الدقيقة، الرقيقه، الخشينه، يعني ال pot معمر، pot قليل، رخيصه، غاليه، انت وما تحبي. بالنسبة للاواني تاع الغريس، يعني هكذا باش تحطي شكل شباب وكاع. شوفوا كاين هادو تاع شغل تاع سيراميك ثاني ما شاء الله، تقدري تحطي فيهم هكذا حاجة دقيق نقيقيه، فيهم les sous-tasses تاعهم باش كي تسقي الورد ما يخسرلكش، فهمتوني؟ ما شاء الله، يعني روعه، يعني مناظر طبيعية ولا اروع ولا اروع حبيبه قلبي. هذو النباتات يجوا لداخل، هذو اللي كنتم تشوفيهم بصح غاليين، هذو غاليين غير من 200 وطلع، شجر كبار حبيبه قلبي. وها وين القارص البريكوس، كما حنا نقولوا قارص هذاك الصغير، تقدري ديري هكذا. شوفي اللي عندها مراح، اللي عندها بحيره، اللي عندها كما حنا نقولوا حاجة هكذا وين تغرس مراح صغير، يعني ما شاء الله. دارت لي عابر بنتي cadeau اللي هو عبارة عن ورود، الله يخليها إن شاء الله وردة في وسط البستان منعنعة إن شاء الله يا ربي. ودارت حتى الخيطها، جابت حتى الماريا، ربي يحفظها إن شاء الله يا ربي، كما يقولوا يخليهم خيات مهنيات ويحبوا بعضهم بعض طول الدنيا. وختمناها بال pâtisserie. جمجمولي جمجمولي، سلام.